يلا حبيبتي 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 حبيبتي. بس استنى، فيك تجيني من هناك. صلي على النبي، زيد النبي صلاة. بكم الواحد هذا؟ هذا الاندومي يا جماعة بجنن والله زاكي. وش كمان بتبيع؟ طيب صلي على النبي. بكم هدول؟ الاندومي الواحد ب3 والاثنين ب5. ممتاز تمام. طب انا بديك ايش سؤال، اذا جاوبته صح بشتريهم منك كلهم، جاوبته غلط مش حاشتريهم منك. السؤال، ان مع العسر يسر. خلصنا، هيك فزت صح؟ طب الان انا حديك الجائزة والحلوان انك حتوزع هذول على الناس انت. كويس هيك؟ هذول بدك تعمل فيهم؟ وزعهم على الناس. وزعهم على الاولاد، كل واحد بكيت. يلا روح يلا روح، امسك. هي. مين بده اندومي ببلاش؟ خذ يلا. يلا يلا روح. يلا حبيبتي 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 حبيبتي. خذ يلا. يلا كمل سباحة، اسبح اسبح. يلا. ايش يا قمر؟ ايش؟ هي هذا يلا. طب خذ الاندومي يلا. خذي حجة خذي. اسمع هي كمان هذا للصغار اللي عندك. توأم، هي كمان واحد. قديش هيك كويس؟ خذي ها. خلصوا خلصوا. إيه. كيف هيك؟ تمام 100%؟ خلصناك منهم؟ الله يجبر عليك دائما ان شاء الله. ايه؟ بقعد والله يومين، بضلهم لبكرة كمان. يعني بقعد يومين يبيع فيهم، وممكن لبكرة. 5 شيكل 7 شيكل. كيف هيك؟ شوف ربنا اللي انا ماشي كنت انزل اشوف البحر، يعني انا من 7 اكتوبر ما شفت البحر. خلص ربنا سخرنا وشفناك هياتنا، الله يكرمك. تمام ان شاء الله، مبسوط هيك؟ خلص والله يا حبيبتي. راضي هيك؟ يلا مع السلامة. الله يسلمك. أمار بيوت وبساتين، سنعيدك وطنا رغم مآسينا، أحرارا نشدو متحدين. لن نسكت لن نستسلم، لا لا لا.